السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. وفيديو النهاردة عن تفعيل الدارك مود أو النايت مود لبرنامج تويتر. إيه هو الدارك سيم أو النايت مود أو السيم المظلم أو الغامق؟ ليه بنعمل الدارك مود أو الدارك سيم؟ أول حاجة اللون الأبيض بيسبب إجهاد للعين. تاني حاجة بيستهلك البطارية. طب ليه بيستهلك البطارية؟ لأن البكسل بتبقى منورة على الآخر. أول حاجة هنخش على الجوجل بلاي ستور وندور على تويتر ونعمل أبديت لأحدث نسخة من التويتر. هيعمل له انستولينج أو تثبيت، وكده خلص أبديت للبرنامج تويتر. نعمل له اوبن أو فتح. هنيجي ندوس على الايكون بتاعة اللوجو بتاعك، وبعد كده نخش على settings and privacy أو الإعدادات، ونخش على display and sound في general، ونخش على الدارك مود نعمله on، وبكده يكون الدارك مود اشتغل في برنامج تويتر. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهاردة، وبنتمنى يكون الفيديو عجبكم. ويا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.